شكرا لكلثوم، وكنتمنى مشاهدينا تكونوا استفدتوا معنا من هذه الفقره المتميزه دائما من عند كلثوم، واللي كنحاولوا من خلالها دائما نحبوكم للرياضه وممارسه الرياضه. بالنسبه للناس اللي مازال كيفكروا واش يديروا الرياضه، مازال عكزانين واحد شويه على الرياضه، فكنقول لكم غير تبعوا برنامجنا، كاينه لا موتيفاسيون كيف ما كل صباح، وكنظن هي اللي خاصنا باش يمكن لنا نلتزموا في الحصص الرياضيه ديالنا. وعلاش لا، يمكن لكم ديروا الرياضه غير في الدار وتتبعوا غير صباحكم مبروك كل صباح. كلثوم كتعطيكم مجموعه من الحركات اللي هي جديده باش تعتنيوا بالصحه الجسم ديالكم، وايضا الصحه النفسيه واللي هي مهمه جدا. وبفضل هذه النصائح وهذه المعلومات، الهدف الكبير منهم هو اننا نعطيو للمشاهدين كيفاش يمكن لهم يكون عندهم واحد نمط حياه صحي باش يقدروا انهم يمشيو بالصحه ديالهم مزيان بواحد الصحه جيده. وبما اننا اليوم كنتكلموا على واحد جوج ديال المسائل اللي ما كيتفارقوش، واللي هي الرياضه وكذلك التغذيه، اليوم غادي نسلطوا الضوء على واحد المكون اللي هذه هي الفتره ديالو اللي هو الرمان. كنا تكلمنا في احدى الحلقات على الرمان الفوائد ديالو، وعرفنا باللي حتى القشور ديالو عندهم بزاف ديال الفوائد. اكيد اليوم غنبغيو نتعرفوا على هذه الفوائد، ولكن قبل نبغيو نعرفوا شنو هما المكونات اللي كاينه في هذيك القشره ديال الرمان اللي كتخليها مهمه. عندنا حميده جوج ديال المكونات رئيسيه ومهمه، وداكشي علاش كنبغيو نبينوا الفوائد ديال الرمان. اول مكون هما مضادات الاكسده. يعني دابا ملي كنهضروا على الرمان وتنهضروا على مضادات الاكسده، فتقريبا واحد 90% من مضادات الاكسده اللي كاينه في الرمان كاينه في القشره. حنا ملي تنقشروه كنزولوا دوك القشور تيبقى عندنا غير واحد نسبه قليله ديال مضادات الاكسده، ولكن حتى هي مزيانه. عندنا اكثر تقريبا من 7 ديال مضادات الاكسده، ديال الانواع مضادات الاكسده، وكل وحده فيها لاش كيصلح. عندنا ايضا الالياف اللي كيحتاجها الجسم ديالنا، واللي نادرا فين كنوصلوا لكميه الالياف اللي خصنا ناخذوها يوميا الا كنا كناكلوا خارج المنزل. فالرمان كيف ما كتلاحظي عندنا علاش غادي نستهلكوه. كذلك لقات تبتت يعني دراسات على هذا القشور ديال الرمان. اصلا قبل من الدراسات هو معروف كوسيله للتداوي الشعبي زعما منذ القدم، عند الهنديين، عند العرب، عند كل شيء، وكانوا كيستعملوه بطرق عديده جدا. غير دابا المشكل اللي كاين هو ان هاد مضادات الاكسده ما خصناش نفوتوا، يعني مزيان كاينه مضادات الاكسده وكل شيء، ولكن دائما الاستهلاك ديالو ما خصش يتجاوز واحد الحصه معينه، لان بطبيعه الحال كاين عنده حتى هو واحد السميه. نعم. يعني كان الافراط يقدر يكونوا مجموعه من المشاكل. حنا من بعد ما تعرفنا على هذه المكونات هذه، كيف ما قلنا كاين مضادات الاكسده، كاين الالياف، وهادشي كامل مهم للجسم ديالنا. بغيو نتعرفوا على الفوائد ديال هذه القشره ديال الرمان على الصحه ديالنا. الفوائد ديال القشره ديال الرمان، بزاف ديال الدراسات هضروا على انها كتعاون على انقاص الوزن، والطريقه غنقولها لكم في الاخر. وعندنا ايضا كتساعد على يعني الجهاز الهضمي، تنقيه ديال الجهاز الهضمي. حيت عندنا الجهاز الهضمي فيه بكتيريات نافعه وفيه بكتيريات غير نافعه. فحنا باش داك الجهاز الهضمي تكون فيه البكتيريات النافعه اللي من بعد غادي هي اللي غادي تخلصنا من ما يسمى بالقولون العصبي عند بعض الاشخاص والانتفاخات والغازات. فدائما كنا كنقولوا نتخلصوا من السكر والاغذيه المكرره وكل شيء، هذا رئيسي. الى جانب هذا الاستعمال ديال بحال هاد الانواع ديال يعني حتى دابا كنهضروا عليه كعشب مثلا، هاد الانواع ديال الاغذيه وهاد الانواع ديال القشور كيساعد على تطهير الجهاز الهضمي من يعني هاد البكتيريات اللي هي ضاره، وكنتفسح المجال للبكتيريات الجيده باش انها تكون تما. الا سمحتي لي، لان هذه نقطه مهمه، بما اننا كنتكلموا على القشور ديال الرمان، وذكرتي واحد الحاجه انها كتنقي الجهاز الهضمي، اللي هو يعني كاين بعض الناس اللي بسبب مشكل في الجهاز الهضمي كتكون عندهم حتى هذيك الرائحه الكريهه في الفم ديالهم. اليوم بغيت نعرف كيفاش يمكن لهاد الناس يتناولوا القشر ديال الرمان باش ينظفوا هذاك الجهاز الهضمي. عنده فائده حتى في هذا يعني الاتجاه هذا. تكلمنا على الخل والفائده ديالو كبان دو بوش، حتى هذا القشور ديال الرمان يمكن لينا نصنعوا بهم بان دو بوش ونشربوه كاع بان دو بوش، وديروا بان دو بوش. كاينين الطرق، يعني نديروه بان دو بوش، ونقدروا حتى نديروه بطريقه اخرى باش يصلح. تعطينا الطرق كيفاش يمكن لنا نستهلكوه. في الاخر غادي نعطيكم الطرق باش يبقاو راسخين في الذهن. نعم.
فكيف ما قلت لك مفيد لهذا الغرض هذا. مفيد ايضا ك يعني ك للناس اللي عندهم مشاكل ديال الدهون بحال الكوليسترول والدهون الثلاثيه، فهو جيد جدا في هذا المنحى هذا. مزيان لمرضى السكري ايضا. وفيه مضادات اكسده، يعني بحال تقولي واحد المشروب اكسير الحياه، كيسموه اكسير الحياه، داك اللي كيخليك دائما شباب. فهو هذا المشروب هذا ديال الرمان حنت غني بمضادات الاكسده. نعم. واللي سمحتي لي، وحنا كنتكلموا دائما اليوم ماشي على الفوائد ديال الرمان كحبات الرمان، ولكن كنتكلموا على القشره والفوائد ديالها، حيت بزاف ديال الناس كيف ما ذكرتي في الاول كناخذوا غير هذاك اللب اولا غير هذوك الحبات ديال الرمان وكنلوحوا هذيك القشره، وهذا هو اللي كيوقع في غالب الاحيان، سورتو كل المذاق ديال هذه القشره هذه اولا غير هذوك الجليفات اللي كيكونوا الوسط كيصعب علينا حتى نمضغوهم، بعض المرات كيتخلطوا لينا مع هذوك حبات الرمان. اليوم نبغيو نتعرفوا حتى على الطريقه المناسبه اللي يمكن لينا نتناولوا بها هاد قشور الرمان. واش خصنا نشفوها، واش ناخذوهم هكذاك؟ نبغيو نتعرفوا عليهم. هي كتنشف. دابا كاينين جوج ديال الطرق للاستفاده من هاد القشور ديال الرمان. اما بهذا الشكل هذا، مني غادي نكونوا كناكلوا الرمان نحاولوا ناكلوا لو ماكسيموم ديال دوك الاجزاء اللي بويض، لو ماكسيموم فريمون. يعني حنا واخا صعيب حنا تنبقاو نقيو ونجبدوا غير هذوك فتيوتات وداك الشيء، لا نحاولوا ناخذوه كله وغيكون سهل. وي كاين الناس اللي كيحاولوا انهم يخلطوا مثلا الرمان مع هاد القشيرات هادو، كيحاولوا يديروهم بحال العصير كيخلطوا مع هاد القشيرات. واش هذه طريقه زعما مفيده ولا غادي يفقد القيمه الغذائيه ديالو؟ خلينا ناكلوه هكا ونديروه السلطه غيدوز حسن بحال اللي قلنا المره الماضيه. غادي يحاولوا ياكلوا لو ماكسيموم ديال هاد الجليدات هادو باش كناخذوهم مع الرمان، واكيد غيكون واحد التفاعل بينهم بجوج بهم، وديك الحلاوه ديال الرمان مع هاد مع الوراق ديال مع هاد الاجزاء البويض غادي تدوزها. هذه من جهه. من جهه اخرى يمكن لينا عاوتاني نخليوه نجفو، نقوموا بتجفيفه. وهنا كاين طرق عديده للتجفيف. نبغيو نعرفوا الطريقه الصحيه للتجفيف ديال القشور ديال الرمان. نعم، عندنا جوج ديال نقولوا ثلاثه ديال الطرق. يمكن لنا نجفوه في الشمس، يعني نغسلوا مزيان هذيك الرمانه، تغسل مزيان مزيان مزيان، ونغسلوها حتى في شي ما فيه الخل. ومنين نغسلوه في ما فيه الخل، وحتى شتي حتى منين ناخذو منين يتنقى، ما نحاولوش نجمعوا داك القشور ديال الرمان اللي بقى اللي خليتيه مثلا انت وانت في الطابله. ناخذوا رمان وفي خطره وحده، ماشي نجمع داك البقايا اللي كتكون في الطابله. يعني نقيوه بحال دابا ناخذوا كيلو، انا داك الكيلو غادي انا راسي غادي نقشرو في خطره وحده ونستعملو. يعني الغرض ديالي هو نخرج القشور ديال الرمان مجفف، يعني نشريه نغسلو مزيان نشفو ونقيه. حيت كاين اللي كيجمع غير مثلا هما اليوم كلاو الرمان كينوض يجمع داك الرمان اللي كلاو كل شيء، هما اللي كينشفوه بهذيك الطريقه. لا، حيت بغينا ديك الماده الاوليه اللي غادي نستعملوها من بعد باش تكون عندها جوده تكون نقيه. حيت شي كينقي بفار وشي كينقي بالموس، شي كيصوب، فهمتي؟ انت ما غادي يمكنش تكونترولي الا كانت العائله كبيره، مكنتش تكونترولي. وغالبا راه هادشي اللي كيدار، كيقول لك راه نجمع داك الرمان. لا، ناخذ مثلا كيلو ديال الرمان نقشروه، نغسلوه نقشروه ونحطوه اما في الشمس ديريكتومون حتى ينشف وتيولي قاصح مزيان، يعني تينشف بواحد الطريقه. وقد ما نشف قد ما يمكن لينا نحفظوه بطريقه اطول. اما كنشفوه في الظل، الطرق بجوجهم مزيانين. اما مثلا ما كنا في شي بلاصه ما فيها الشمس كنشدوه كنديروه في الفران في واحد الاناء وكنستفوه في الفران على درجه حراره اللي هي منخفضه، وكنخليوه مده حتى كيقصاح مزيان وكناخذوه. اكيد غنبغيو نتكلموا على طريقه الحفظ والمده ديال الحفظ، ولكن بما اننا حنا كنتكلموا اليوم على القشور ديال الرمان، يعني هذيك القشره اللي كتكون معرضه لبزاف ديال الامور او معرضه للتلوث اول حاجه. ثانيا كنعرفوا باللي دابا في الفلاحه بهذه الطرق الجديده كنديروا دوك المبيدات اللي كيستعملوا المزارعين دابا. واش هذه كتفقد داك الجلده ديال الرمان القيمه ديالها وما كتاثرش وما كتخليهاش تكون سامه؟ دابا هو اللي كيميز الرمان هو انه داك الافات اللي كتصيبو، الافات بمعنى الامراض اللي كتصيبو، ما كاينش بزاف ديال الامراض كثيره بحال بعض الانواع ديال الفواكه الاخرى. وبالتالي حتى الادويه اللي كتعطاه ما كتعطاش ادويه كثيره.
وحنايا الا لقينا الافضل اللي لقى واحد الرمانه ما مداوياش ولا من شي بلاصه ما كيداويوش اصلا، حيت كاين اللي ما كيداويش، كاين اللي كيكون فلاح وعنده سميتو ما عندوش باش يشري باش يداوي، كيخلي داكشي المحصول اللي جا راه تيقضي به. الا قدرنا نديروا هذه العمليه مزيان، ما قدرناش نديروا غير نغسلوا كيفاش قلنا نغسلوا السطح مزيان مزيان صافي بهذه الطريقه، وعاد كنخليوه شي شويه في الشمس، ونامل ان النوع حيت هو كيداويه ضد واحد الحشره على ما اظن، ضد واحد الحشره كيديروا واحد كنظن دواء واحد اللي كيديروه. والادويه فيها انواع، يعني كاينه اللي كتبقى غير على السطح ملي كتغسلو كيقدر يمشي، كاين اللي كيدخل لداخل فيه انواع، وكاين اللي الى مثلا قبل غير الا حبستي المداويه ديالو واحد مثلا اسبوع قبل ما يتقطف راه كيكون تخلص من هذاك لي ريزيدي ولا البقايا ديال المبيدات، وبالتالي يمكن لينا نستعملوه. كان شي نوع ديال الفواكه اللي كنعرفوا ان كتجيه الافات بزاف وكيخصو، راه كاينين شي انواع ديال الاغذيه ولا الخضر ولا الفواكه اللي كيقدر يدير لها 5 6 ديال في خلال فتره، هذا ما كيدارلوش بزاف. وحتى بالنسبه اللي جيد فيه، حتى بالنسبه لي زونغري ولا الاسمده يعني ما كيديروش ليه بزاف اصلا، ما دارتش دراسات شحال ديال الاسمده غنديروا، لانه اغلب كيستحمل، يعني عنده واحد القدره على انه يتحمل ويعطي انتاجيه واخا الارض كتكون نوعا ما فقيره. نعم صراحه تعرفنا على مجموعه من المسائل كونسيرنون دائما هذا القشور ديال الرمان، الفوائد ديالها اللي صراحه فوائد جد كثيره، والناس غادي يستعملوها بطريقه يوميه كنظن اليوم، حيت عرفنا ان لا كونسوماسيون ديالها راه خصها تكون يوميه. وهنا غادي نقول لك ان الرمان عنده واحد الفتره معينه اللي كيكون فيها حتى هو فاكهه موسميه. اليوم الناس غادي نشوفوا واش بهذه الطريقه غادي يكون الحفظ ديالو ماشي مشكل، يقدر يبقى حتى عام، او لا خصنا نديروه في كونجيلاتور في الثلاجه نخليوه غير هكذاك. نبغوا نعرفوا ان ديتاي على طريقه الحفظ الصحيحه. نعم طريقه الحفظ الصحيحه، مني غادي نطحنوه، مني غادي نجفوه غنشدوه نطحنوه وغادي نديروه في قاعي ديال الجاج، نصدوا عليه مزيان، وغيقدر يبقى لينا مده زعما لا باس بها، يبقى لينا واحد قد ما كنا في مدينه، شي ملي كنكونوا بعدا في مدينه اللي رطبه فيها نسبه الرطوبه عاليه، حتى دغيا كيخصها دغيا كيمشي، ما نفوتوش فيه واحد 3 شهور على اكثر تقدير. الا كنا في واحد المدينه اللي هي فيها نسبه عاليه من الجفاف ما فيهاش البحر، راه كنقدروا نحفظوا بحال هادشي مده اطول. اذا الطريقه ديال الحفظ هي طحنوا وديروا في هذا، تحط في اي بلاصه في الكوزينه، يعني غير ما يكونش حدا الدرجه ديال شي بلاصه فيها درجه الحراره مرتفعه، لا درجه الحراره ديال لا كويزين ديك كتكون مزيانه. اذا من بعد ما تعرفنا على هذا الشيء كله، كنظن جا الوقت باش نعرفوا كيفاش يمكن لينا نتناولوا القشور ديال الرمان بلا ما يعني باش نستافدوا منها اكثر. وانا بقات في بالي بما انك ذكرتي قبيله انه ينقي الجهاز الهضمي، فاكيد بزاف ديال الناس غيبغيو يعرفوا في هذه الحاله هذه كيفاش يتناولوه. في هذه الحاله هذه غادي ناخذوا واحد تقريبا، غادي نغليو الماء ياك، وغادي ناخذوا واحد 200 ml ديال الماء، 200 مليلتر ديال الماء، وغادي نغليوها. غادي ناخذوا هذا الشيء اللي طحناه ديال القشور ديال الرمان، وغادي نضيفوا تقريبا معلقه ونص حتى 2 معالق ديال، يعني تقريبا كتجينا واحد 10 غرام ديال هاد 10 غرام ديال مطحون قشور الرمان المجفف. كبار صغار؟ 2 معالق كبار. مني ولا معلقه كبيره عامره، نديروا معلقه كبيره عامره، وكنخليوها واحد 25 دقيقه كيطلق وكنشربوه. غير هو منين نجيو نشربوه من الاحسن يكون مغطي، وماشي نغطيوه بالبلاستيك، يكون مغطي بشي حاجه، وكنشربوه. اسماء مغطي باش حيت حتى الاضاءه حتى هي دابا ملي كنزيدوا ليه الماء كنحرروا هذوك المواد الفعاله اللي فيه، ومع الاضاءه مع يعني مع الهواء مع العوامل الخارجيه، وحتى مع لو كونتاكت ديالنا معاه احيانا يقدر يدوزوا بكتيريات ولا، فهي من الافضل يكون مغطي ويتخد واحد يعني يبقى 25 دقيقه حتى يطلق مزيان، وعاد كنشربوه. وهنا كيمكننا ناخذو كيتسمى انتي شاي ديال القشور الرمان، وعاوتاني ما نبقاوش نشربوه الصباح ونعاودوا العشيه وناخذوه مع 12. حتى لو بروغرام اللي غادي نستعملوا فيه هذا القشور الرمان نبغيو نعرفوا واش قبل ما ناكلوا في الصباح مزيان على الريق كيف ما كنقولوا، او لا من مورا الوجبات. نبغيو نتعرفوا حتى على الطريقه ديال السلاك ديالو. ماشي شرط، ماشي شرط.
كل واحد امتى ما بغى ياخذه، غير ما نكثروش منه. حنت كنقدروا حنا دابا السميه ديال اي ماده كيفاش كنعرفوها؟ بالوزن ديال الانسان. مثلا في 60 كيلو عندنا واحد القدر، مثلا تنقولوا ما خصوش يفوت لكل كيلو واحد النسبه معينه، وهنايا ما يمكنليش نقول له ما تفوتوش كاس ولا جوج ولا ثلاثه، حيت كاين اللي غليظ كاين اللي رقيق كاين اللي داكشي. علاش؟ خذ كاس واحد كبير بركه، مثلا كاس قد هذا في اليوم كيكون كافي جدا. راه حنا غير كنسمعوا الحاجه راه مزيانه وكنبقاو ليله نهار صباح مساء. يعني احسن حاجه كتسمعها عمرت القرعه النهار كله انا كنشرب. وكيف ما دائما انتم الاخصائيين في التغذيه حتى هذه المواد الطبيعيه كتركزوا بزاف على كيفيه التحضير ديالها وكذلك كيفيه الاستعمال ديالها. بما انك ذكرتي قبيله باللي القشور ديال الرمان مزيانين حتى لانقاص الوزن، شنو هي الطريقه المثلى باش ناخذوا القشور ديال الرمان؟ نعم، الانقاص الوزن والسكري. ما كاينش محسن من اننا ناخذوا هذا المسحوق ديال الرمان ونزيدوه الخبز ديال العجينه. نزيدوا الخبز ديال العجينه. كنا واحد المره تكلمنا على اننا نزيدوا القطنيه، اللوبيا. هاد اللوبيا مزيانه للمراهقين والوليدات الصغار والناس اللي ضعافين في صحتهم ايتو كتقويهم. وهاد الخبز اللي مطحون فيه الرمان مصلح كيصلح لمن كيصلح للناس اللي الوزن ديالهم زايد والناس اللي عندهم السكري. علاش؟ لان ملي كنزيدوا الرمان للخبز كيخصنا ندير الوقت في المضيق اكثر، وبالتالي قد ما دابا لاحظي الا كليتي بالزربه غتاكلي كميه كبيره وما كتحسيش، يعني كتقدري تاكلي داكشي كثير. كليتي مثلا في واحد 4 دقائق شي حاجه تقدري تاكلي بزاف وما تحسيش بالشبعه، في حين تقدري تاكلي نص ولا ربع الكميه في واحد 30 دقيقه ولا 25 دقيقه وغادي تشبعي. فنفس الشيء ملي كنخلطوا هذا الخبز بهذا الرمان هذا سيبقى الانسان كياخذ وقت في المضيق وفي السريط وايتو وما كياكلش بزاف، وعاد مضادات الاكسده اللي تيكونوا فيه كيغنيو هذاك الخبز وتعاونوه باش يحرق ويكون يعني جيد. نعم. بالنسبه لقشور الرمان والاستهلاك ديالهم من طرف الاطفال، واش كيكون محبذ او لا حتى يوصلوا لواحد السن معين نقدروا نعطيوه لهم؟ وقبل عام من الافضل ما نعطيوش حتى كيفوت واحد السنه، وعاد ممكن دائما نعطيوه بتراكيز جد قليله ونخلطوه مع الاكل، ما نعطيوهش بوحديته. فحيت دابا بحال هاد الخلطات الناس اللي ما كتعرفش راه كتكون الخلطه طبيعيه وشيء طبيعي وكنردوا البال، فما بالك مني كنمشيو ناخذوا بعض المنتوجات اللي تيتكلموا على انها طبيعيه وتيبداو يقول لك خذها بواحد الطريقه متواصله مثلا وبكميه ما عرفت كيفاش دايره. راه هادشي بحال هذوك المنتوجات كيقدروا يوصلوا لانسيفيزونس غينال، يعني الفشل الكلوي، يعني الاستهلاك المفرط ديال المخ. المصنع يقول لك غتاخذها بهذيك الطريقه، المصنع راه ما كرهش تشربها دائما وتستهلكها. فعلا خصنا نردوا البال وناخذوا هذه النصائح كلها بعين الاعتبار باش نقدروا نستافدوا من هذه المسائل هذه اللي متاحه عندنا ونقدروا اننا نصاوبوها حنا في الدار. بما اننا تكلمنا على الوليدات الصغار وامتى يبداو ياخذوهم، شكون هما الناس اللي ممنوع عليهم ياخذوا القشور ديال الرمان؟ ما كاينش بزاف ديال الناس اللي ممنوع عليهم ياخذوا بهذه الطريقه اللي تكلمت عليها. القصور الكلوي مثلا ممكن ياخذوه ولكن بكميه اقل، مثلا واحد الفنجان صغير فقط ممكن جدا ياخذوه. مرضى السكري ياخذوه، اللي عندهم لا تونسيون ياخذوه، اللي عندهم يعني ارتفاع الدهون في الدم حتى هما ياخذوه. علاش؟ خصوصا الكوليسترول، حيت بهذه الطرق سواء الشاي ولا في الخبز مزيان بجوج ديال الطرق. ما تخليناش ناكلوا بزاف باش ما ناخذوش كميه كبيره ديال الكالوري. وثاني حاجه هو فيه مضادات اكسده كثيره اللي كتمنع التاكسد ديال التاكسد اللي كيخلي الكوليسترول يطلع. انا سمحتي نبقى معك في هاد الناس هادو اللي كيبغيو ينقصوا الوزن ديالهم، وكنظن ما اكثرهم اليوم في المجتمع ديالنا. بزاف ديال الناس اليوم ولاو كيبغيو يتهلاو في صحتهم، ولاو وعاو بالاهميه ديال نقصان الوزن في واحد المرحله معينه من السن ديالهم. الاستهلاك غادي يسمعوه كينقص الوزن، غتولي لا كونسوماسيون كيف ما قلنا طالعه. تقدر تعطينا الكميه اللي ما يتجاوزوهاش هاد الناس هادو، حتى الطريقه ديال الاستهلاك ديالو من طرف هاد الناس بالضبط، هاد الناس بالضبط اللي كيبغيو ينقصوا الوزن؟ واش الخبز ولا داك لو تي؟
قشر الرمان. دابا لو تي راه قلنا فنجان كبير الا كنا بصحه جيده وسليمين، ولا كنا مرض ولا عندنا شي حاجه فنجان يكون صغير. هادشي كله على سبيل الاحتياط. بالنسبه للخبز غادي ياخذ الكميات المعتاده ماشي كان كياخذ 2 خبزات اللي خاصو ياخذ، يعني غادي ياخذ داكشي باعتدال في الفطور والغداء والعشاء. وما نساوش حسن ما اننا نبقاو نتنافسوا في اننا نضيفوا واحد المواد وواحد الغبرات اللي كتحسن المظهر ديال الخبز وكتقاد الخبز، خاصنا نضيفوا مضافات اللي هي صحيه بحال هادشي. واخا يجينا الخبز شي شويه مدقاس ماشي بحال الخبز اللي متعودين عليه، راه كلشي يولف. نعم فعلا. شكرا لك بزاف اسماء زدراوي على دائما النصائح اللي كتقاسميها مع مشاهدينا في بلاطو صباحكم مبروك. مرحبا. وانتم مشاهدينا خليكم معنا، الاستفاده ما زالت مستمره ولكن نتلاقاو بكم من بعد الفاصل.